كذلك من ضمن المشاركين معنا في مؤتمر دبي الدولي الرياضي التاسع الإعلامي كريم الطربولي. كذلك مساء الخير. مساء النور. يعني فيك. شنو ضافت لكم المؤتمر كإعلاميين مشاركين في هذا المؤتمر؟ والله منذ بداية المؤتمر ونحن نتواجد ولله الحمد. قد وصلنا إلى السنة التاسعة والنسخة التاسعة. أذكر بدايات المؤتمر، البداية كانت قوية بتواجد عدة شخصيات رياضية عالمية. تواصلت المسيرة إلى أن وصلنا ولله الحمد إلى هذه النسخة نهاية سنة 2014. في الحقيقة أهم شيء، أهم مكسب بالنسبة للإعلاميين بالنسبة لي شخصيا هو الاحتكاك عن قرب أو التعرف عن قرب على شخصيات رياضية عالمية نعرفها ونتابع ونرصد حركاتها فوق الميدان. هذا المؤتمر يتيح لنا الفرصة كوننا نحتك بها مباشرة من خلال جلسات العمل، من خلال الانترفيوز، اللقاءات التي كنت قد أجريتها شخصيا مع أبرز النجوم على امتداد كل هذه السنوات ولله الحمد. يعني تعرف الشيء الكثير، تتمكن أنك تأخذ وقتك عشان تبحث أكثر في مسيرة الشخص الذي تريد أن تستجوبه. وما شاء الله يعني عدة شخصيات مهمة. هذا يتطلب وقت بالنسبة للإعلامي لكي يركز مع كل هذه الشخصيات ولكي يجهز نفسه، لأنه الأمر ربما يختلف مثلما تشاهد. يعني الجماهير تحاول أيضا أن تتواجد نظرا لقيمة الشخصيات الموجودة، اللاعبين الموجودين أو النشاهير كرة القدم خصوصا الذين يتوافدون كل سنة من أجل إثراء جلسات هذا المؤتمر. يعني في الحقيقة أمر ممتاز وشيء جيد بالنسبة لكل إعلامي. ألف شكر لك. شكرا. مشاهدينا الكرام، معنا حاليا الكابتن علاء مدقور محلل قناة دبي الرياضية. مساك الله بالخير كابتن. خير، اهلا وسهلا بك فندم. شفنا المؤتمر وشفنا الحركة الإعلامية اللي دايرة في المؤتمر، ماذا تضيف لكم كمحللين يعني في بعض القنوات الرياضية اللي تهمها هذه المؤتمرات؟ بسم الله الرحمن الرحيم. شكرا لقناة الكويت، الكويت. فالمؤتمرات دي إضافة دائمة وموجودة، يمكن ده المؤتمر الرقم 9. بتبقى إضافة جيدة جدا للتطبيق الاحتراف في دولة الإمارات الحقيقة. وأفتكر أن المجلس دبي الرياضي متابع للعملية دي للاستفادة منها من العملية الإدارية والعملية التدريبية. ودي المؤتمرات بتستفيد منها كل ما هو متعلق بكرة القدم في خلال تطبيق الاحتراف اللي طبق في دولة الإمارات من 2009. ويمكن ده له عامل أو له مردود على أن المستوى الفني ابتدى يرتفع، المستوى الإداري ابتدى يرتفع. ظاهرة إنهاء خدمات المدربين نتيجة النتائج قلت، تتابعها السنة دي في دوري المحترفين. النهارده ابتدت الاختيارات للاعيبه المحترفين بقت بشكل اوضح وبشكل مفيد للانديه. عمليه اختيار الاجهزه الفنيه بقت فيها رؤيه تختلف عن ما ابتدينا به دوري المحترفين. المنظومه كانت محتاجه دايما ان يكون في مؤتمرات زي دي تعمل اضافه وبصمه لكل العاملين على مستوى كره القدم في دوله الامارات. كابتن علاء، يعني شلون تشوف المؤتمرات هذه تضيف الى، يعني انت عارف كثافه السكانيه في الدول الخليجيه ما راح تكون في كثره حضور المباريات، هل لها يعني المؤتمرات هذه لها دور في استقطاب الجمهور الى بعض المباريات؟ افتكر النهارده في فكر معمول بانك انت تعمل حوافز لحضور الجمهور. النهارده الجماهير مرتبطه بالانديه بتاعتها من خلال المنافسات على البطوله. التواجد في البطوله بيخلي جمهورك يبقى متابع معاك، متواجد معاك في مبارياتك المهمه، بحيث ان ده بيبقى فيه جذب للعمليه الجماهيريه. ده رقم واحد. رقم اتنين، لابد النهارده يكون في عمليه جذب للجماهير، توفير للجماهير حاجات معينه تقيمها الانديه اصحاب القاعده الجماهيريه اللي موجوده، يساهم في تواجد الجماهير. ويمكن انا اقترحت اقتراح لعدد القوى البشريه او ضعفها. النهارده عندنا جاليات عربيه موجوده، اذا جاء منها لاعب من دوله عربيه، من الكويت، من مصر، من المغرب، تحس ان الجاليه بتاعته بتتابعه في التدريب، بتتابعه في مبارياته. فقلنا فكره ثانيه النهارده، الانديه لابد انها تتغير، تبقى انديه بجانب الرياضيه اجتماعيه.
افتح باب للاشتراكات السنويه للاسر اللي موجوده داخل الدوله اللي هم الوافدين، بحيث ان هو يستفيد من منشات النادي، وفي نفس الوقت عنده تصريح بدخول مباريات الفرقه، وبالتالي ده بيزيد من عدد التواجد ليه، وبيضيف لك جماهير جديده من جنسيات مختلفه يعني. صحيح. نفس ما هي موجودة في مصر، يعني في السابق ما هي رياضية لكن هي اجتماعية أكثر، تندمج مع الرياضية. والاجتماعيه يا كابتن بتعمل اضافه. النهارده الانديه الاجتماعيه بتبقى فيها فوائد كتير. التواجد اللي موجود داخل النادي، منشآت النادي المكلفه الملايين دي تستفيد منها الناس اللي عامله الشراكات، ويستفيد النادي من الدخل اللي بيجي له مع تواجد جماهير اضافيه ليه او متابعين ليه من خلال المباريات في الدوري. كل الشكر لك كابتن علاء في قناة سكوب، مشكور على هذه الإضافة. متشكرين كده كابتن، فرصه سعيده كابتن، شكرا. كذلك من ضمن المشاركين في المؤتمر الصحفي من جريدة الاتحاد الإماراتية رضا سليم، مساء الخير. مساء النور. شلون شفت المؤتمر أنت كصحفي ومشارك في هذا المؤتمر؟ احنا يمكن المؤتمر انا من الناس اللي حضرت اكثر من 6 نسخ على التوالي المؤتمر، والمؤتمر اللجنه المنظمه دايما بتحدد الموضوعات المقترحه من الموضوع لمناقشات من خلال الواقع اللي بتعيشه الكره الخليجيه والعربيه بشكل عام. يعني مرحله الاحتراف كان لها واقع معين، اليوم كل الناس بتتجه الى الاستثمار الذكي والى التطبيقات الذكيه والى عالم متغير عن طريق الهواتف النقاله وعن طريق كل الاجهزه، في سبيل انك تحصل على معلومه للمدرب واللاعب من اي مكان في العالم عن طريق وان تاتش على الموبايل. اليوم بنناقش الاستثمار الذكي، نناقش الاداره الذكيه. النهارده في نجوم تسري المؤتمر بافكار جديده. هناك لجنه علميه داخل المؤتمر تقوم باعداد توصيات كامله سيتم اعلان عليها اليوم بعد نهايه الجلسات. هذه التوصيات تبقى محل دراسه لكل الاتحادات العربيه تقدر تستفيد منها، لان مجلس دبي الرياضي بيقدمها هديه لكل الاتحادات الخليجيه والعربيه بشكل عام. لكن المؤتمر هذا العام أسرى في أفكار جديدة لم تطرح من قبل، وخاصة الاستثمار. والاستثمار دي قضية في كل الأندية وبلدان العربية والخليجية. يمكن الأستاذ فواز الحساوي كان من الناس اللي طرحت أفكار رائعة على مدار الجلسة اللي حضرها، جلسة الاستثمار الذكي. هذه الجلسة كان لها أثر كبير جدا في مناقشة المشاكل والهموم اللي بتقع فيها الأندية، سواء في خارج المنطقة العربية أو داخل المنطقة العربية، في الاستثمار وعدم وجود دعم وعدم وجود رعاة يستطيعون أن يدعموا المنتخبات ويدعموا الأندية، وبالتالي تطور كرة القدم. ودي كانت من أهم وأبرز الجلسات في المؤتمر. يعني توصياتك للمؤتمر في المرحلة القادمة، يعني نقول 2015، شلون تتوقع أن يكون المؤتمر ومن سيكون الضيوف واقتراحاتك لهذا المؤتمر؟ أنا أعتقد المؤتمر هي مرحلة انتقالية. من الممكن إذا وصلنا إلى الاستثمار الذكي والتطبيقات الذكية على مستوى النسخة 9، أعتقد أن اللجنة المنظمة دايما بتقيم العمل مع نهاية اللجنة العلمية، بتقيم العمل مع نهاية المؤتمر وبتحط توصيات إيه هي المقترحات. الأمر الثاني اللي يعني هذا الأمر أعتقد هو اليوم في مشكلة كبيرة جدا، وهي المشكلة اللي احنا بنناقشها كل جلسة، وهي مشكلة الجمهور. غياب جماهير عن الملاعب، ايش السبب؟ هناك آلاف الدراسات وآلاف المقترحات وآلاف المؤتمرات والندوات ناقشت هذه القضية ولم تجد حل نهائي. لابد أن يكون مؤتمر دبي يخصص جلسة في النسخة القادمة، جلسة متكاملة بها الحلول الكاملة القابلة للتطبيق عن غياب الجمهور في المدرجات والأسباب إيه، سواء يقدم مقترحات، سواء يقدم عن طريق سبونسر، سواء يقدم حافز الجماهير، كافة الأمور التي تدفع الجمهور لحضور المباريات. لأن دايما المشكلة الفارق الكبير اللي بين المنطقة العربية والخليجية بشكل عام والمنطقة الأوروبية، الأندية الأوروبية ومبارياتها، هي الحضور الجماهيري، وبالتالي يحضر الجمهور هنحل جميع المشاكل. هيجي الراعي، هيجي السبونسر، هيجي الاستثمار، هيتطور، هتيجي العوائد، هيبقى في تسويق، يبقى تنحل كل المشاكل بحضور الجمهور. أستاذ رضا، ألف شكر لك. شكرا لك. شكرا. معنا حاليا الناقد الرياضي رفعت بحيري. مساء الخير أستاذي. مساء الخير، اهلا بك. مساء النور. شلون شفتنا المؤتمر من الناحية الإعلامية وما يضيفه إلى الإعلاميين المتواجدين؟ في الحقيقة هو المؤتمر دبي الدولي في عامه التاسع، أو منذ أن بدأ من أول دورة في 2006، وهو بيبعث رسالة لكل المعنيين بالرياضة بشكل عام، حتى مش لكرة القدم فقط. لأن احنا زي ما الأندية المحترفة بتتعلم من هذا المؤتمر، احنا كمان كمن إعلام بنتعلم، بنتثقف، بنعرف تجارب كتيرة، بنتعرف على
الكرة الأوروبية، الكرة العالمية ماشية بأي اتجاه، الاحتراف، منظومة الاحتراف ماشية ازاي؟ لأن احنا هنا على المستوى المحلي أو مستوى التطبيق واجهنا الكثير من المشاكل، ولولا مؤتمر بهذا الحجم وبهذه النوعية من الشخصيات والنخبة سواء من أصحاب القرار صناع القرار في العالم أو من الممارسين لكرة القدم في العالم، ما كان لنا نحن نتعرف على السبيل لحل المشاكل، وكنا استغرقنا وقت طويل جدا في الوصول لعلاج هذه المشاكل. فمؤتمر بهذا الحجم من شأنه ان هو يقصر علينا المسافة، يدينا خبرات أكتر، يدينا مدارك أوسع لمواجهة التحديات ومواجهة المشاكل. التوصيات اللي خرجتوا فيها بما أن أنت مشارك في أكثر من مؤتمر، التوصيات اللي تخرجون فيها من كل سنة من سنة إلى أخرى، شنو قاعد تأثر فيكم في غير حل المشاكل؟ لا، ده حلت مشاكل كتير. يعني هو وفقا لاخر تقديرات بالنسبه لمجلس دبي الرياضي، هم بيعتبروا ان 90% مما خرج به المجلس او المؤتمر من توصيات، واللي بتبلغ تقريبا في حدود 110 توصيه اللي هي تم تحقيقها على ارض الواقع، على الاقل بالنسبه لانديه دبي اللي هي مشاركه في دوري المحترفين حتى انديه الدرجه الاولى، لان مجلس دبي بحكم ان هو الجهه المسؤوله عن التخطيط ووضع استراتيجيات الرياضه في اماره دبي، هي في نفس الوقت منوط بها ان هي تحدث عمليات التغييرات اللي بشأنها ارتقاء بمستوى الاداء. ومن هذا المنطلق استطاعت ان هي تفرض بعض الانظمه وبعض الادوات اللي من شأنها ان هي ترتقي بمستوى الاداء. وضعت يعني مثلا على سبيل المثال في حفل سنوي اسمه حفل التفوق الرياضي على مستوى الانديه والشركات. هذا الحفل اكبر الانديه بما لديه من معطيات وبما لديه من شروط ان هو تهتم بجوانب كثيره جدا على مستوى الاداء الاحترافي، وبكده قدر مجلس دبي فعلا هو حكم 90% تم التنفيذ. ده حقيقه، والدليل على ذلك ان النقله اللي حصلت على مستوى انديه دبي الخمسه، مش بس الاربعه اللي في الدرجه الاولى، حتى بما فيهم نادي دبي اللي هو سبق ان وصل الاحتراف، حصل طفره كبيره جدا غيرت من شكل الاداء، غيرت من المستوى، غيرت من النتائج، غيرت من كل شيء. أستاذ رفعت، كل الشكر لك، ما قصرت معنا في برنامج انذار على قناة سكوب. حياك الله، مشكور. شكرا.